بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. دي مكونات الحجازية، مكونات العجينة، ودي مكونات الحشوة. هقولها لكم بالتفصيل، ما حبيتش اعمل كوبايات والحكايه تبقى ايه، انا عايزاها تبقى ايه سهله وسريعه. اول حاجه العجينه. ده دقيق السميد اللي هو بتاع البسبوسه. انا عملت 3 كوبايات من دقيق السميد مع 3 كوبايات من الدقيق الابيض العادي، نص كوبايه سكر، ومعلقه خميره هي حطاها هنا، وربع معلقه ملح. كل المكونات الجافه ديت انا هقلبها مع بعض. وطبعا كوبايه سمنه مع زيت، ممكن تعمليها سمنه بس او زيت بس، لكن الافضل سمنه مع زيت. كل اللي عملته ان انا قلبت المواد الجافه مع بعض. طبعا ممكن تعمليها كوبايتين دقيق سميد وكوبايتين دقيق، بس حسب المقدار. انا عندي صينيه كبيره بحب اعملها، يعني بعمل المقدار ونص. ونص كوبايه السكر والخميره ورشه الملح، وكوبايه سمنه مع زيت هضيفها لها دلوقتي. الكوبايه اللي تعايري بيها الدقيق هي اللي تعايري بيها دقيق السميد، هي اللي تعايري بيها الدقيق العادي والسكر، وادي السمنه هضيفها لهم وبالسهل وارجع اوريها لكم. انا ضفت الزيت مع السمنه في العجينه وقلبتهم بالمعلقه، بس الخطوه ديت بقى يفضل الايد عشان هنقلب كويس جدا كده. ندخل السمنه في كل الدقيق في كل المكونات، دي اهم خطوه قبل اضافه الميه وقبل ما نعجنها. انا فضلت ابس فيها كده اهوت لحد ما كلها اتشربت بالماده الدهنيه. واهم خطوه عشان تعرفيها انها ناجحه، انك هتمسكي كده الكميه، شايفه زي ما انت شايفه كده مليانه كلها كده، معناها انها متشربه بالزيت مع السمنه. دلوقتي الخطوه اللي جايه دلوقتي هبتدي اضيف الميه. انا معايره بنفس الكوبايه دي كوبايه ميه فتره، هعجن بيها واوريكم القوام واقول لكم اخدت الكوبايه كلها ولا اخدت 3 ارباعها. ما نضيفش الميه كلها مره واحده، لان الدقيق زي ما انتم عارفين بيختلف من نوع لنوع. انا ضفت الكوبايه كلها، اتبقى منها حوالي معلقتين كده اهوت في الاخر اهم زي ما انتم شايفين، حاجه بسيطه يعني مش كتيره قوي. اهم حاجه يكون قوام العجينه طري كده اهوت، ما تقلقيش ان هو كده اهوت معاكي مش بيلزق ولا حاجه، بس طري عشان دي السميد بيشرب السوائل عشان ما تنشفش معاكي وتبقى محجره. خلاص الخطوه ديت خلاص خلصت العجينه. انا هبتدي احطها في الفرن، اغطيها واحطها يعني في مكان دافي، مش لازم الفرن عشان تخمر معايا، ونرجع نعمل الخطوه اللي جايه مع بعض. هنجهز الخطوة التانية مع بعض في الحجازية. هنعمل الحشوة بتاعتها. هنقول مقادير الحشوة تاني. كوباية ونص من دقيق السميد مع كوباية ونص من السكر، ممكن تضاعفي، ممكن كوبايتين وكوبايتين او كوباية وكوباية حسب المقدار. 3 4 معالق كاكاو وزيهم قرفة او اقل او اكتر، القرفة والكاكاو بتتحكمي فيه زي ما انت عايزه. السوداني طبعا ده او المكسرات حركه اختياريه، لو عايزه تضيفيها ممكن، مش عايزه تضيفيها تستغني عنها، مفيش اي مشكله. كل اللي انا هعمله هلخبط المكونات دي كلها مع بعض وارجع اقول لكم هنعمل ايه. خلاص كده انا قلبت كل المكونات مع بعض. كل اللي هعمله هجيب كوبايه فيها شويه ميه، مش عارفه قد ايه المقدار، هحط كده اهوت لحد ما نوصل. انا كل اللي هحطه بالمعلقتين كده اهوت صغيرين، وابتدي اقلبه. انا مش عايزاه يبقى عجينه، لا انا عايزاه يا دوبك كانه متشرب ميه، يعني زي رمله البحر المبلوله كده اهوت. ده التعبير الدارج عندنا في اسكندريه، فانا هعمله نفس النظام. هضيف شويه ميه بشويه صغيرين شويه صغيرين لحد ما اوصل للقوام المطلوب، اللي هو يا دوبك تبقى منديه كده اهوت متماسكه مع بعض، عشان لما احطها بين العجينه لان دي الحشوه تبقى ماسكه ما تفصلش عن الطبق اللي من فوق او الطبقه اللي تحت. انا هكمل المقدار كله بنفس الطريقه وارجع اقول لكم اخدت معايا قد ايه ميه. خلاص انا قلبتها مع بعض ووصلتها للقوام ده زي ما انتم شايفين كده، هي يا دوبك متماسكه بسيطه، ميتها مش كتير. اخدت حوالي كوبايه الا ربع من الكوبايه دي، كوبايه صغيره عن الكوبايه التانية. عملتها بالمعلقه بس حبيت عشان الكل يدخل في بعض عملتها كملتها بايديا. انا هركن طبعا الحشوه دي على ما العجينه تخمر، نرجع نكمل بقيه خطوات الحجازيه مع بعض. خلاص كده حبايبي فات حوالي نص ساعه على ما الخميره ارتفعت خمرت. احنا مش هنخمرها اكتر من كده عشان دي حلويات في النهايه، مش بتبقى ايه يعني مش عيش. كل اللي انا هعمله هقسم العجينه نصين عشان اخلي
النص فيهم من تحت وبعدين الحشوة والنص الاخراني. في الوقت ده طبعا انا فتحت الفرن ومجهزه صينيه اللي انا هحط فيها، دهنتها سمنه، ممكن تدهنيها اي ماده دهنيه عندك تاني تفضلي. وهبتدي افرد النص الاولاني وبعد كده هرجع اعمل معاكم الخطوه اللي بعدها. كل اللي عملته ان انا اخدت نص العجينه وفردتها في الصينيه كويس. اهم حاجه ان انت في النص اللي تحت بتعملي له زي جدار كده اهو صغير عشان الحشوه ما تطلعش بره الطبقتين، دي اهم خطوه. بعد كده هبتدي بقى اضيف الحشوه اللي احنا مجهزينها مع بعض، هبتدي اضيفها وافردها وارجع اعمل معاكم الخطوه اللي جايه. فردت الحشوه كويس وبالمعلقه كده بظهرها تبليها ميه كده اهوت عشان تساعدك، وتفردي كده اهوت الحشوه عشان بس ايه يعني ما نضغطش على العجينه اللي تحت تتحرك من مكانها قوي، عشان يبقى كل السمك واحد. وتوزعيها كده اهوت. دلوقتي الخطوه اللي جايه على طول هفرد النص التاني وهقول لكم انا هفرده ازاي عشان اقدر ايه يعني ما ياخدش مني مجهود ويبقى يطلع في نفس الشكل المطلوب اللي احنا عايزينه. ادي النص التاني من العجينه انا فردته على صينيه مستطيله، ممكن تعمليه في نفس الصينيه اللي انت هتخبزي فيها وبعدين تطلعيها وتعملي الخطوه اللي قبل كده على طول، بس هي عادي يعني اي حاجه، المهم ان انت تفردي العجينه كويس فوق الصينيه. انا هنزل ديت هقلبها على الصينيه اللي انا حاطه فيها الحجازيه وارجع اوريكم الشكل النهائي او ازاي هزوقها ونقطعها مع بعض ونسيبها ازاي ونسويها ازاي واوريكم الشكل النهائي بتاعها. انا قلبت النص الاخير فوق الحشوه، وهبتدي بقى كل اللي انا هعمله بايدي كده هساوي وهضيع كده ايه اغطي الحتت اللي باينه زي كده اهوت، هسويها خالص قبل ما ازينها وقبل ما اقطعها خالص. دي الخطوه دي مهمه جدا انك تغطي الحتت اللي فيها الحشو عشان ما تتحرقش وتعمل لك ريحه مش ظريفه في الصينيه كلها. كل الحتت اللي باينه كده اهو بنغطيها ونفردها. انا هكمل الجزء كله وارجع ازينها معاكم. بعد ما فردتها خلاص طريقة التزيين بتاعتها سهلة جدا بشوكة، وببتدي امشي كده اهو بظهر الشوكة بيها بالطول اما اخلص الصينية كلها كده اهو جنب بعض، بتدي شكل حلو. وفي النهاية هو ده الشكل التقليدي بتاع الحجازية. انا هعملها بالطول وبالعرض وبعد كده ارجع اقطعها معاكم. خلاص انا عملتها بالطول وبالعرض، هبتدي اقطعها التقطيع بقى الشكل اللي انت عايزاه، عايزاها مربعات، عايزاها سمبوكسات، اي حاجة اللي انت عايزاه. انا هعملها مربعات عادية خالص كده اهوت. لازم الحجازيه تتقطع قبل ما تستوى عشان ما تتكسرش معاكي. بتقطعيها بقى المربعات الحجم اللي انت عايزاه، وبعد كده هسيبها 10 دقايق وبعدين هدخلها الفرن على طول واوريكم النتيجه النهائيه ان شاء الله في الاخر. خلاص كده انا قطعتها وزي ما انتم شايفين الشكل النهائي بتاعها. هسيبها 5 دقايق بالظبط وادخلها في الفرن. الخمس دقايق دول لازمتهم ايه بقى؟ عشان العجينه ترتاح مطرح الضغط ومطرح الشوكه ومطرح كل ده، ترجع تاني عشان دي فيها خميره ما تبقاش مكتومه، ترجع متهويه تاني. 5 دقايق بالظبط وادخلها الفرن واوريكم النتيجه النهائيه بتاعتها. خلاص كده الحجازيه خلصت، قعدت في الفرن حوالي نص ساعة وخمس دقايق كده اهوت. اول اما الحروف بتاعتها بتحمر بنبتدي ان لو لسه الوش بتاعك محمر، يعني البوتاجاز بتاعك طبعا كل واحده بتبقى عارفه البوتاجاز بتاعها، لو الوش لسه محمرش بتفتحي عليه الشوايه دقيقتين 3 لحد ما تاخد درجه اللون المطلوبه. انا عملتها لسه مطلعاها حالا، انت تستني عليها شويه لما تهدى بس عشان ايه تبتدي تطلعي زي ما انتم شايفين كده. القطعه بتاعتها جميله جدا وشكلها ريحتها طبعا في منتهى الجمال متساويه جدا والشكل مظبوط، وان شاء الله الطعم كمان مظبوط لان مقاديرها دي انا بعملها على طول وبطريقه سهله وزي ما انتم شفتوها معايا في الفيديو بطريقه مضمونه. وده الفيديو بتاع النهارده، يا رب يعجبكم وينول اعجابكم. ما تنسونيش من اللايك ومن الاشتراك في القناه اللي لسه ما اشتركش فيها عشان يوصل لكم كل الفيديوهات بتاعتي. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.